السلام عليكم. اليوم نقدمو موديل كولتور دانتربرونيا. Le micro-environnement de l'entreprise. Le micro-environnement de l'entreprise est constitué par ses partenaires sur le marché. L'entreprise désirant connaître son environnement spécifique doit apprécier les différents aspects concernant cette étude de l'environnement spécifique constituer le contenu essentiel des études de marché réalisées par les entreprises. بمعنى الميكرو انفيرونمون دو لونتربريز هي البيئة الصغرى للشركة، وهي كتشكل عبر شركائها في السوق، ويجب للشركة التي ترغب في معرفة بيئتها المحددة أن تقدر مختلف الجوانب المتعلقة به. هذه الدراسة للبيئة المحددة تشكل محتوى أبحاث السوق التي تقوم بها الشركة. كما قلنا في الحلقة اللي فاتت بأن هاد العوامل أن الشركة لها جوج عندها جوج لونفيرونمون. كاين ماكرو انفيرونمون دو لونتربريز وهو اللي كيتشكل في عامل ديموغرافي وثقافي و ايكونومي أي اقتصادي وتكنولوجي وقانوني. دابا عندنا لو ميكرو انفيرونمون كيتشكل في السوق، خلال السوق في المارشي هو اللي كيتشكل. وعندنا كما نشوفوا الجدول اللي موراه، نشوفوا الجدول كيبين لينا انه كيتكون حتى هو هاد الميكرو انفيرونمون كيتكون من ثلاثه لي فاكتور اساسيين او العوامل الاساسيه، هي لي كليون et le fournisseur et le concurrent. Le client identifie les besoins, déterminer leur nombre, évaluer leur force, leur pouvoir, et envisager l'évolution. زعما خصنا نشوفوا المتطلبات ديال الكليان في ماكرو انفيرونمون، كنراعيو الكليان، كنشوفوا المتطلبات ديالهم وشنو هما والقوه ديالهم في السوق، لا فورس دو لو بوفوار ديالهم، لا فورس ديالهم في السوق باش نحققوا ميكرو انفيرونمون دو لونتربريز. Les fournisseurs, ils déterminent leur nombre, évaluent la taille de leur pouvoir, apprécier le fournisseur qui dispose d'un monopole. بمعنى خصنا نشوفوا العدد لي فورنيسور اللي كاينين في السوق المهمين اللي نتعاملوا معاهم، ونشوفوا الاحسن واحد هو المونوبول، هو اللي المحتكر، كيكون المحتكر في السوق كنتعاملوا معاه. لو كونكيرون هو المنافسين، ديتيرميني لو كونكيرون ديريكت بيان سيميلير et les concurrents indirects bien de substantion à préciser leur force et leur pouvoir. Une visage évaluation en termes de rapport de force déterminé, et c'est difficile d'entrer dans le secteur. Barrière à l'entrée, on doit sortir. Barrière à sortir. بمعنى كنشوفوا لي كونكيرون اللي كيشكلونا خطر بالنسبه ديريكت بشكل مباشر، هما اللي كيكونوا دايرين بحالنا. مثلا كنديروا حنايا توابل، كنلقاه داير عطار حدايا توابل، هذاك كونكيرون ديريكت كيتسمى ديريكت. وكاينين لي كونكيرون انديريكت مثلا كيكونوا تكميلي، كيكون منافس تكميل. مثلا انا كندير عطار هو كيدير غزار، ضروري الغزار خصو علاقه عنده علاقه بالتوابل باش يستعمل التعطار حتى هو. اذا هذاك كونكيرون انديريكت. كاينين كونكيرون ديريكت ولي فورس ديالهم خصنا نشوفوا، كنبحثوا على لي فورس ديال مدى القوه ديال الكونكيرو ديالنا باش ندرسوها حتى هي.
وديتيرميني واش هو ساهل، خصم ساهل ولا ماشي ساهل في السيكتور ديالنا. باغ سيكتور مثلا حنا كنديرو الموارد الغذائيه، كنشوفو واش قوي في هذاك السيكتور ولا لا، وكندرسوه باش نقدروا نبقاو مسيرين معاهم نفس الشغل. L'entrepreneur. Aujourd'hui, le petit Robé donne 3 définitions de mots. Entrepreneur. La première définition fait référence les actes d'entreprendre et entrepreneur. C'est lui entreprendre quelque chose. La seconde fois, dans l'entrepreneur, une personne qui se charge de l'exécution d'un travail. La troisième, dans perspective économique, un entrepreneur, toutes les personnes qui dirigent une entreprise pour son propre compte, ce qui met en œuvre les divers facteurs de production, agents naturels, capital, travail. On veut vendre des produits ou des services. بمعنى entrepreneur هو المقاول. اليوم عطانا العالم بيتي روبي 3 تعريفات لكلمة entrepreneur المقاول. التعريف الأول يشير بأنه هو الرائد الأعمال، والثاني هو الرجل الأعمال الشخص الذي يتولى تنفيذ العمل، والثالث من منظور الاقتصادي هو رجل الأعمال أي الشخص الذي يدير الشركة لحساب خاص وتنفيذ مختلف العوامل، إنتاج العوامل الطبيعية، رأس مال العمل بهدف بيع المنتجات أو الخدمات. أبونا معايا في لاشين باش يوصلكم الجديد، وباقا نكملو إن شاء الله لي موديل كاملين. كاين الموديل هاد الكوتشيغ دونتربرونيا، وكاينين موديل اخرين جايين ان شاء الله في الطريق. نكملو موديل بموديل وان شاء الله يكون خير. تابوناو معايا في لاشين وضغطوا على علامة الجرس باش يوصلكم النوتيفيكاسيون جديدة.